يا أمي سيبيني، أنا تعبانة، انتي واخداني لفين بس؟ ردت عليا بغضب وقالت: واخداكي على المكان اللي هيريح قلبي ويبرد ناري يا رؤية. واخداك أشوف إيه حكاية بطنك اللي كل يوم بتكبر عن اليوم اللي قبله، وأكلك اللي قل، والترجيع اللي مش مبطل، وصحتك اللي بقت في النازل. واخداك أقطع الشك باليقين وأشوف اللي ببطنك ده مرض ولا اللي عقلي بيقولهولي ومش عايزة أصدقه. ردت عليا رقية بخوف وقالت: إيه هو اللي عقلك بيقولهولك؟ رديت عليها وأنا ببص لبطنها البارزة، قلت لها إن اللي ببطنك ده يكون عيل يا رقية، إنك تكوني حبلة. ردت عليا بفزع وقالت: حبلة؟ حبلة إزاي يا أمي وأنا ليل نهار قدام عينيكي ورجلي ما بتخطيش الشارع زي باقي إخواتي البنات؟ هحمل يعني من الهوا؟ ما أنا بقالي شهور بقولك إني حاسة بتعب غريب عليا، وظروفي الشهرية مش بتيجي، ودايما بقوم من النوم جسمي مكسر قوي وعندي وجع ملوش تفسير، ده غير الغازات اللي مالية بطني طول الوقت. ياما قلتلك عايزة أروح لدكتورة نسا وانتي اللي بتأجلي. قلت لها عشان في دماغي إنه تعب عادي، حبة التهابات ونقص فيتامينات، وبسببها هرموناتك متلخبطة. بس بعد ما بطنك بقت كده الوضع ما يتسكتش عليه، وبينا على الدكتورة. وفعلا أخدت رقية اللي كانت ماشية معايا بمنتهى البراءة، وهي شبه متأكدة إن الدكتورة مش هتلاقي أي حاجة من كلامي. وأول ما وصلنا ودخلنا أوضة الكشف، وطلعت رقية على سرير الفحص وحطت الدكتورة جهاز السونار على بطنها، ظهر فورا على الشاشة صورة طفل، والدكتورة ابتسمت وقالت لنا: لو جايين تعرفوا جنس الجنين وتطمنوا عليه لأن دي أول مرة أشوفكم فاطمنوا، ولد زي الفل وحجمه حلو والمية حواليه حلوة جدا وبيتحرك قدامي في الجهاز اهو. صرخت بصدمة وقعدت على الأرض وحطيت إيديا فوق دماغي أثبت عقلي اللي حسيته هيطير من نافوخي. ورقية كمان كان واضح عليها الصدمة، وبصت للدكتورة وسألتها: يا دكتورة أنا حامل إزاي؟ أنا مفيش حد لمسني أبدا، حتى تأكدي من كده، أنا لسه بنتي يا دكتورة، اكشفي تاني وشوفي الولد اللي ببطني ده جه إزاي. بصت لها الدكتورة باستغراب وبصت لي تستفسر، فلقت حالي شارح لها كل حاجة من غير كلام، فبدأت تكشف على رقية كشف عذرية. وبعد الكشف بصت لها وهي مضيقة عينيها وقالت لها: اتفضلي قومي وخدي أمك وروحي بيتكم، وخلي بالك منها أحسن يجرى لها حاجة، هي أكيد ما تستاهلش اللي عملتي فيها، وقولي لها أبو الولد ده يبقى مين، هي أكتر واحدة هتساعدك وتقف جنبك. رقية قالت بتوسل: والله العظيم ما حد لمسني ولا جه ناحيتي، اكشفي عليا تاني يا دكتورة، أكيد انت غلطتي في الكشف، أنا أيوة بقالي فترة مش طبيعية وبحس بوجع وأعراض غريبة، بس ما حدش لمسني، أنا مش حامل، أنا لا يمكن أكون حامل. خلصت كلامها وحطت إيديها على بطنها تتأكد من كلام الدكتورة، ونزلت على الأرض جنبي، مسكت إيدي بستها وهي بتقولي: وحياة ربنا اللي بصلي له الفرد بفرده وبقرأ كلامه وبخاف منه ما حد قرب لي ولا عملت حاجة تغضب ربنا، لو هتصدقيني صدقيني، ولو مش مصدقاني حقك ومعذورة، واعملي فيا اللي انت عايزاه. بصت لها وما لقيتش رد على كلامها، واخدتها ورجعت بيها على بيتنا. وطول الطريق وانا ساكتة ومش شايفة قدامي ولا حتى قادرة افكر في حاجة، وكل اللي قدرت انطقه اول ما قربنا على البيت: ما تقوليش حاجة قدام اخواتك البنات، اجتمعي على الخبر لغاية ما افهم اللي بيحصل واشوف انا هعمل ايه. هزت رؤية دماغها بطاعة ودخلنا البيت، ودخلنا خض البنات وخلاهم جريوا علينا يسألونا في ايه، وكل تفكيرهم ان اختهم طلع عندها مرض خطير. لكني رديت عليهم بوجع وقلت: مفيش حاجة، اطمنوا، اختكم طلع عندها شوية تعب في المعدة هم اللي عاملين فيها كده، والدكتورة اديتها علاج وهتخف وهترجع زي الفل. خلصت كلامي ودخلت اوضتي عشان اختلي بنفسي واقدر استوعب الكارثة اللي اتحطت فوق دماغي. البنت في الشهر الخامس، يعني اي محاولة لاجهاضها فيها خطر على حياتها،
وغير كده حرام قتل روح بريئة حتى لو جاية من حرام. وكمان اللي مش قادرة أفهمه، البنت فعلا حملت إزاي وأنا من ساعة موت أبوهم مش بفارقهم ولا بيخرجوا من البيت إلا ورجلي على رجلهم، واليوم كله قصاد عيني في البيت، والنوم كلنا بننام جنب بعض، وأنا نومي خفيف لدرجة إني بصحى من أقل حركة. حتى لو واحدة من البنات اتقلبت في فرشتها بصحى على طول. فضلت طول الليل أفكر لما عقلي اتشل عن التفكير، وفي النهاية قررت إن أخفي الموضوع واستر على البنت لحد ما تولد، وبعدها أبقى أشوف هعمل إيه. وعدت الأيام علينا بطيئة وتقيلة. بطن رؤية بتكبر واخواتها البنات مش فاهمين حاجة. 2.5 عدوا علينا زي الجحيم، وكل ما ابص على ملامحها مع الصدق اللي في عيونها اللي ما تعرفوش غير الأم، هلاقيني واقفة على حافة الجنون بين المنطق واللا منطق، لا قادرة أصدقها ولا أكدبها. بس لو هصدقها عقلي هيطير، ما هي بالستنا مريم عشان تحمل من غير راجل. فكرت في حد يساعدني في حل اللغز ويكون ستر وغطى عليا وعلى بنتي، وما لقيتش غيره. هو الحاج رجب، الراجل المخلص الوافي اللي كان بيشتغل عنده جوزي الله يرحمه، واللي اتكفل بيا وبالبنات من بعده، وبفضله بعد ربنا ما مدتش ايدي لحد ولا اخدت من مخلوق جنيه واحد. فاستنيت لغاية ميعاد كل شهر اللي بيبعت لي فيه المرتب الشهري وخزين الشهر. بيبعت لي الخزين من كل حاجة مع حد من صبيانه أو مع ابنه زين لو كان ابنه موجود في البلد. والمرة دي زين هو اللي جاب الحاجة، وأول ما جه ونزلها واداني الفلوس وكان خلاص ماشي، لقيت نفسي قلت له استنى يا ابني، معلش أنا عايزة أحملك رسالة توصلها لأبوك. قل له أم البنات في دقيقة ومحتاجة مشورتك ضروري ويا ريت تروح لها. سألني زين باستغراب وقال خير يا خالة، دقيقتك فالله الشر، قولي ولو في ايدي حاجة أنا أقدر أساعدك بيها مش هتأخر. أبويا مشغول وجايز ما يفضاش قبل بكرة بالليل، ومن كلامك واضح إنك محتاجة مساعدة في أقرب وقت. رديت عليه وأنا ببص جوه البيت وقلت له معلش هستناه، أصل اللي عايزاه فيه ما ينفعش حد غيره يعرفه. رد عليا بتفهم وقال اللي تشوفيه يا خالة. طب أنا رايح أشتري لبيتنا حلويات وفاكهة، وهعمل حسابكم معايا انتي والبنات، وهجيب لك البسبوسة اللي بتحبيها يا خالة، هجيبها من المحل اللي بتعجبك حاجته. أنا بقالي كتير غايب وعارف إن مفيش غيري اللي بيجيب لكم الحاجات الحلوة. سامحيني على غيابي وتكسيري يا خالة، وكمان صحتك مش عجباني المرة دي، انتي تعبانة، تحب أخدك لدكتور؟ رديت عليه بابتسامة مكسورة وقلت له لا يا حبيب أنا بخير، ربنا يبارك فيك ويكبر بخاطرك يا ابني ويطعمك انت وابوك من طعام أهل الجنة. ومشي زين وغبي يجي ساعتين، ورجع خبط على باب البيت. فتحت له واداني الحلويات وسألني لو محتاجة حاجة تانية، وانا شكرته ومشي بعربيته. ودخلت بالعلبة وأكياس الفاكهة للبنات، واللي فتحوهم وابتدوا ياكلوا من الحلويات باستمتاع، ورقية كمان معاهم. نسيت همها لما شافت الحلويات وضحكت وأكلت، وابتدوا كالعادة يتخانقوا على الأصناف اللي جواها. فاتنهدت وأنا مش شايفة قدامي في اللحظة دي غير بنتي الصغيرة البريئة المشاكسة اللي دايما تتخانق مع أخواتها على الحاجة الحلوة. أما أنا في المرة دي ما قدرتش أكل من الحلويات، وأصلا من ساعة اللي حصل وأنا بالعافية بحط الأكل في جوفي. وأثناء ما أنا قاعدة براقب وأتأمل البنات وحالهم، لقيت حاجة غريبة حصلت. البنات اللي كانوا بيتخانقوا وبيضحكوا فجأة غلبهم النوم، وكل واحدة نامت مكانها حتى قبل ما تكمل اللي في إيديها. استغربت وقمت لميت الأكل من إيديهم وشلت باقي الحلويات، وفضلت مراقباهم وهم رايحين في النوم كأنهم بقالهم سنة ما ناموش. والأغرب إني بحاول أصحيهم ما بيصحوش. فضلت على الحال ده لحد ما الساعة جت 3 الصبح بالظبط، وسمعت خبط خفيف على الباب. كنت هرد لكن راجعت نفسي وقلت مش هرد، وخصوصا إن الخبطة مش خبطة إلحاح ولا حد عايز أهل البيت ضروري، هم يا دوبك كم نقرة على الباب بس. ومن بعدها سمعت صوت قفل الباب بيتفتح. وقفت بخوف وما بقيتش عارفة أعمل إيه،
ولما ما لقيتش حل رميت نفسي على الأرض جنب البنات وعملت نفسي نايمة زيهم، وكل تفكيري مين اللي جاي لنا الساعة دي ومعاه مفتاح باب بيتنا. ولحظة ما اتفتح الباب ظهرت من وراه كل الإجابات للأسئلة اللي ما كانش ليها أي إجابات. كان زين اللي أول حاجة قالها وهو واقف فوق دماغنا والبنات: إيه يا رؤية، لو تعرفي قد إيه كنت وحشاني. وشالها ودخل بيها الأوضة. فتحت عينيا وأنا بحاول أجمع شتاتي وأفكر في تصرف يثبت الحالة من غير ما أشيل الليلة أنا وبنتي لوحدنا. فقمت اتسحبت ومسكت له خشب ودخلت على زين اللي اتفاجئ بيا، وقبل ما يصدر منه أي رد فعل أو يتكلم خبطته على دماغه، خليته وقع مغمى عليه وكتفته. وبعدها سطرت بنتي وجريت على الباب ورحت على بيت أبو محمود جارنا، واديته الورقة اللي فيها رقم الحاج رجب وخليته اتصل بيه. وأول ما سمعت صوته قلت له: لو تهمك حياة ابنك تعالى لي البيت بسرعة، ابنك بين الحياة والموت. خلصت كلامي وقفلت السكة ورجعت على بيتي. رجعت وأنا متأكدة إن هو هيسابق الريح عشان يجي، أصل ابنه الوحيد ومش بيستحمل عليه الهوا الطاير. وفعلا ما عداش غير ساعة واحدة ويا دوب فوقت فيها بنت رؤية، وطبعا زين كان فاق لوحده. ولقيت الحاج رجب بيخبط على باب البيت بعنف، وأول ما فتحت له دخل البيت زي الإعصار وفضل يتلفت شمال ويمين ويسألني بخوف: هو فين ابني زين وجراله ايه انطقي؟ رديت عليه وانا بفتح باب الأوضة اللي فيها زين عشان يتفاجئ بمنظر ابنه. قلت له: ابنك اهو يا حاج، اتفضل ملي عينك من تربيتك. ومسكت رؤية من دراعها وقمتها وشاورت لها على بطنها وقلت لها: وده تمن المعروف والصدقة اللي بتبعتها لنا يا حاج، ابنك كان بياخد تمنها واكتر من تمنها كمان. شايف يا حاج، عشان ما تفتكرش ان ثوابك خالص لوجه الله وتتعشم انك تاخد عليه اجر من ربنا. بص رجب للبنت ولبطنها وبص على ابنه، وبعدها بصلي وسألني: وانتي بقى ما اكتشفتيش ده الا النهارده؟ ما شفتيش بطن بنتك اللي على وش ولادة؟ ولا عرفتيش ان ابني بيعمل معاها كده غير دلوقتي؟ ولا ما لقيتيش كبش فدا غيره عشان يشيل ليلة بنتك وقلت ادبسه فيها؟ وهي الناس شايفاه داخل طالع علينا والكدبة هتتصدق. رديت عليه بقهر وقلت له: الكدب ده والغش تعرفوه انت وابنك، ولو على الحمل انا عارفه بيه من بدري، بس ما كناش لنا ولا بنتي نعرف مين ابوه. والنهارده بس عرفنا ان ابنك اللي بيجيب لنا الحلويات ويحط لنا فيها منوم ويفتح الباب بمفتاح الله اعلم وصل لايده ازاي، ويدخل يعمل عملته مع البنت ويهرب زي الشبح ولا كأنه عمل حاجة. رد عليا الحاج رجب بضحكة تريقة وقال: ده ايه الخيال العالي ده فيلم هندي تاخدي عليه جايزة أحسن مؤلفة. رديت عليه وأنا بروح على زين وبشيل القماشة من فوق بقه وقلت له: والله دي الجمل وادي الجمال، اسأله وهو اللي هيقولك إذا كنت بكذب ولا بقول الحقيقة. اسأل ابن مين اللي ببطن رؤية وهو مش هينكر ابنه أكيد. بص رجب لابنه وقال له: اتكلم يا زين وقول الحقيقة، فهمني يا ابني اللي بيحصل، أنا سامعك. وهنا انفجر زين بزعيق وقال: الحقيقة إن خير تعمل شر تلجأ. الست هانم الله أعلم بنتها مين ضحك عليها وهرب بعد اللي عمله، فالظاهر ما لقيتش قدامها غيري عشان تلبسوا الموضوع. جايب لهم الحلويات وجاي اديها لهم، لقيتها بتقول لي: ادخل أنا عايزاك في موضوع مهم. دخلت ولسه هلف عشان أسألها عايزة ايه، حسيت بخبط على دماغي، وبعدها ما حسيتش بنفسي إلا من شوية وأنا في الوضع ده. رد عليه أبوه وهو بيروح ناحيته وبيبتدي يفك وقال له: وهي يعني سايبة؟ ولا لما تعمل كده فاكرة إنها بتورطك؟ قوم يا حبيبي والبس هدومك ويلا بينا من هنا، وانتي حسابك معايا بعدين على اللي عملتيه ده. صحيح اتجي شر من أحسنت إليه. رديت عليه وأنا بمسكه من هدومه وقلت له: حساب إيه اللي بعدين؟ مفيش حاجة بعدين، والحساب دلوقتي حالا، وكل واحد هياخد حقه. ابنك بيكذب، واللي ببطن بنتي لحمك ودمك، وبيننا وبينكم الكشف والتحاليل وكلمة الطب.
رد عليا الحاج رجب وهو بياخد ابنه تحت دراعه وقال: اعملي ما بدالك، بس خدي بالك ان اي خطوة مش هتضر غيرك انت وبناتك. انا ابني راجل ومفيش حاجة هتعيبه، وغير كده محدش هيصدقك عشان الناس كلها عارفة ابني مين وابوه مين. خلص كلامه واتحرك هو وابنه، وانا وقفت قدامه وقلت له بترجي: طب وعشان خاطر ربنا، طيب ولحمك ودمك اللي عايز ترميه ده ذنبه ايه؟ اصلك ما تحاولش تقنعني انك صدقت كلام ابنك، وانا متأكدة انك عارف الحقيقة فين، او على الاقل قلبك حاسس، بس انا مش فاهمة انت ليه واخد الموقف ده. رد عليا بهدوء مميت ما يناسبش الموقف وقال: عشان ما ينفعش، حتى لو كانت دي الحقيقة. ابني لو اتجوز بنتك وخلفت بعد شهر ولا 2، ساعتها هتكون فضحتنا بجلاجل. أنا داخل على انتخابات وحاجة زي دي هتهد كل اللي بنيته، وعشان كده الولد ده لازم تتصرفوا فيه وتبعدوا عن طريقي وعن طريق ابني خالص، وإلا حياتكم كلها هتكون التمن. انتوا لا ليكم حد ولا حد بيسأل عليكم، وسهل جدا نقول انكم سافرتوا وسبتوا البلد، ونخليها رحلة ذهاب بلا عودة، واخلص منكم ومن الوش بتاعكم خالص. يا اما بقى تستني بعد الانتخابات، وممكن اشوف لك حد غلبان يتجوز بنتك ويستر عليها وياخد له قرشين. رديت عليه بابتسامة وجع وقلت له: وماله يا حاج، وماله يا اللي زرت بيت الله وحطيت ايدك عليه؟ انت هددتني بسلطتك ونفوذك، وانا وكلت امر رب العالمين. هسكت ومش هتكلم، بس هستنى حقي منه، وهستنى تدور الدواير، وهتدور صدقني. خلصت كلامي وهو سابني ومشي بابنه، وقعدت جنب بنتي اللي كانت ماسكة دماغها ومغمضة عيونها من الصداع والصدمة، ودموعها نازلة زي المطر. سألتني بحيرة وخوف: ماما، هنعمل ايه في المصيبة دي؟ رديت عليها بحيرة أكبر وقلت لها: مش عارفة يا رؤية، دماغي مشلولة ومش قادرة ولا عارفة أفكر في أي حاجة، بس الأهم من اللي هنعمله واللي هنفكر فيه إنك تسامحيني. سامحيني يا بنتي على سوء ظني فيكي، أنا ظنيت فيكي وشكيت فيكي، والشك عشش في قلبي من ناحيتك. ردت عليا وهي بتبص على اللي ببطنها وقالت: أسامحك على إيه يا أمي؟ على حاجة ما كانتش قدامك اختيار غيرها. إذا كان أنا نفسي شكيت في نفسي وكنت هتجنن وأنا براجع نفسي، يمكن أكون عملت حاجة غلط مع حد وناسية. سيبينا يا أمي من الكلام ده وفكري لي في حل. خلاص كلها أيام وهخلف عيل على الدنيا، عيل ابن حرام، وإن كنا دلوقتي قادرين نخبي وجوده، لما يتولد مش هنقدر، لا نقدر نكتم صوته ولا نحبسه في البيت للأبد. ده روح مهما كان. وابني، كلمة ابني اللي قالتها وهي بتحط ايديها على بطنها بحنان زلزلتني، وخلتني استبعد فكرة التخلص من الطفل بعد ولادته، رغم انها كانت اول واكبر فكرة سيطرت عليا بعد كلام رجب. فلقيتني قمت اتوضيت وفرشت سجادتي، وابتديت اصلي وادعي ربنا يعدلها، وحسبنت على رجب وابنه لما لساني تعب من الحسبنة. والتاني يوم اخدت قراري وعرضت بيتنا للبيع، وابتديت مع البنات نلم حاجتنا، البنات اللي حكيت لهم كل حاجة وخليتهم في الصورة عشان يبقوا فاهمين الوضع. وفي خلال كام يوم كنا لمين حاجتنا، وأخدت أعلى سعر في بيتي وبعته، وأخدت بناتي ومشيت لغاية ما وصلنا بلد هادية وبيوتها قليلين وأهلها فلاحين. سألت عن شيخ البلد وقابلته، وطلبت منه يشوف لنا بيت في البلد، وهو مشكور ساعدني وشاف لي بيت على قدي أنا والبنات. فهمنا الكل إن جوز رؤية طلقها واتجوز غيرها، وهي ما تحملتش تشوفه قدامها وهو مع غيرها، والناس صدقت، وأهل الخير شافوا لي شغلانة نعيش منها أنا والبنات. وعدت الأيام، ورؤية ولدت في البيت وجابت ولد زي القمر. شلته بإيديا وما قدرتش حدد شعوري ناحيته في اللحظة الأولى. أحبه عشان هو أعز الولد، ولا أكرهه لأنه نتيجة جرم أبوه وسبب ضياع مستقبل بنتي ووصمة العار اللي هتفضل ملازمانا. وفي النهاية اتغلب عليا شعوري بالشفقة ناحيته لما سألت نفسي هو ذنبه ايه عشان يتحاسب على غلط غيره ويدفع الثمن. فضميته الحضن
ولحظة ضمتي ليه اتولد جوايا حب بقت مستغرباه، وكل اللي شغل تفكيري هيتكتب باسم مين. سؤال ملوش أي إجابة ولا حل. وعدت الأيام وبقت شهور، وعلي بيكبر قدام عينينا، ومحبته بتكبر في قلوبنا، وبقى شغلنا الشاغل كلنا، والحاجة الحلوة اللي حلت الأيام. لغاية ما عدوا 5 شهور، وفي يوم قاعدين كلنا بنتغدى سمعنا خبط على باب البيت. قمت لبست طرحتي وفتحت الباب، واتفاجئت قدامي بالحاج رجب. كان خاسس ودقنه طويلة وشكله ما نمش من أيام وحاله حال. وأول ما شافني اتنهد وقال لي: يا أم رؤية، أخيرا. ما تعرفيش أنا دخت قد إيه عشان أقدر أوصلك. فين حفيدي؟ هاتيلي الولد، أنا خلاص هكتبه باسم أبوه، ويجي هو وأمه يعيشوا معانا. زين اعترف لي بكل حاجة، وخلاص هيتجوزها وتبقى مراته رسمي قدام كل الناس. بصراحة فرحت من جوايا، وكأن حجر كبير من على قلبي وانزاح. لكن رجع حجر أكبر منه لما سألته عن زين ما جاش ليه، وهو رد عليا بوجع وقال: زين مش هيقدر يجي هنا ولا يروح لأي مكان. زين عمل حادثة من 2 شهر ونايم في البيت مشلول. زين بقى عاجز، وابنه ده هو أمله وأملي الوحيد، أملي في وريث يورث كل ثروتي. زين مش هينفع لا يتجوز ولا يخلف غير عليه. ابتسمت بوجع ورديت وقلت له: يعني اللي جابك دلوقتي مش ندمك ولا خوفك من ربنا؟ اللي جابك انك بتدور في دفاترك القديمة زي التاجر اللي فلس، وبيدور على حاجة ليه عند الناس، حاجة استغنى عنها وهو في عزه. ولولا حادثة ابنك كنت كملت في ظلمك، وجوزته وخليته يخلف ويعيش حياته. وبنتي وابنها كانوا فضلوا بالنسبة لكم غلطة، غلطة محدش هيفكر يستغفر ربنا عنها حتى بينه وبين نفسه. مش كده يا حاج؟ نزل عينه للأرض وما ردش عليا، لأن كلامي أكيد هو الحقيقة. فأخدت نفس ورديت عليه بقهر وقلت له: طب بما إن الأدوار اتقلبت وإنت دلوقتي اللي واقف على بابنا وبتترجى، اسمع شروطي عشان الولد وأمه يرجعوا يعيشوا معاكم. أولا، ابنك يكتب على رقية والعصمة تكون في إيديها. تاني حاجة، يتنزل لها في حالة الطلاق لأي سبب عن حضانة الولد، وده يتكتب من ضمن شروط عقد الجواز. تالت حاجة، بعد كتب الكتاب على طول الولد يتسجل وتطلع له شهادة ميلاد. رد عليا بلهفة وقال: موافق، موافق على اللي تقوليه، بس ادخلي هاتيلي حفيدي، أنا عايزة أشوفه وأحضنه، عايزة أحضن حتة من ابني. أنا عشت طول عمري أتمنى أخده في حضني. رديت عليه بحزم وقلت له: الشرط الأخير والأهم، محدش فيكم هيشوف الولد ولا يلمح طرفه غير بعد تنفيذ الشروط. هو ابن بنت عندي، وانتم ليكم حرية الاختيار. اتنهد وهز دماغه ومشي، وانا دخلت قلت لرؤية اللي حصل، ووجعها ما كانش أقل من وجعي، بس سابت لي أنا حرية القرار والتصرف في الموضوع. وانا أخدت قراراتي ورتبت في دماغي السيناريو اللي هيتم كله، وبناء عليه بدأت التصرف فورا. وبعد كام يوم كان واقف قدام باب بيتنا سواق بعربية عشان ياخد رقية للفيلا عند زين ويكتب عليها. أخدتها ورحنا، بس بعد ما اديت الولد لخالاته ووصيتهم يمشوا بيه من البيت ويقعدوا عند واحدة من جيراننا بعد ما احنا نتحرك، وما يرجعوش غير لما أنا بنفسي أروح أجيبهم. ورحنا الفيلا واتكتب الكتاب والشرط اللي قلت عليه اتنفذ. وبعد كام يوم جاني رجب وهو مطلع للولد شهادة الميلاد، واداني كمان قسيمة بنتي، وقال لي: يلا بقى، عايز أشوف ابني، أدي كل شروطك اتنفذت. رديت عليه وقلت له: لا لسه، في شرط أخير. فرح يتعمل لبنتي وزفة وفستان أبيض، وتدخل بيتك معززة مكرمة بقيمتها، وفي اللحظة دي بس هتدخل عليك هي وحفيدك. رد عليها من غير تردد: حاضر، اللي تأمروا بيه. بكرة الست رؤية أم علي وصاحبة الفيلا هتيجي بموكب ملوكي، الكل هيحكى ويضحك عليه. وبعد ما مشي جهزت نفسي أنا وبناتي. أنا أصلا بعت البيت الأيام اللي فاتت والفلوس معايا، ومشينا في نص الليل أنا والبنات وعلي. هربت وفي إيدي شهادة ميلاد الولد،
وحرمت جده وأبوه من شفته زي ما هم حرموا بنتي من رحمتهم. وكمان معايا قسيمة بنتي وبراحتها تقدر تطلق نفسها منه في أي وقت. عارفة إن تصرفي ده هيجننهم وخصوصا رجب، بس خليه يتعذب، خليه يموت وهو نفسه يشوف حفيده وما يطولش منه بصة. أنا شايفة إن ده القصاص العادل اللي عملتهم فيا وبنتي. ودلوقتي أنا حابة أسألكم، يا ترى اللي عملته ده صح؟ ولو انتوا مكاني كان هيبقى ده نفس إحساسكم ونفس تصرفكم، ولا كان هيكون لكم رأي وتصرف تاني؟ أرجوكم فدوني.